مطر، أمطرنا. ولأنها أمطرت كتبت، وأعلم أني وعدت نفسي أن أتخذك ككبت. كل ينفصم لسبب، وقيل أن المتمردة عنك قد سرت، وقيل أيضا أن المطر يعكس صورتك حتى وإن لم تكوني هناك. هراء، استنيت ومجات. أمطرت يا كياني، أمطرت يا كياني، والمياه تتسرب من بين شقوق جسدي. أمطرت ماذا يعني؟ أن داخلي مجرة وخارجي كوكب يختلطان كلما أخرجت النيكوتين يا حسدي. ربما أخطأنا في التعلق بالمطر، ربما التبلل كان فكرة سيئة جدا. أنا مريض الآن وأنت قلبك انفطر، ولا أعتقد أننا نريد إعادة الكرة مجددا. وأذكر في ليلة تحت المطر عزفنا أغنيتك المفضلة، وقفنا طوال الليل على حافة الرصيف، ولم تتذمري لا بل لم تستعملي حتى المظلة. أحقا يزعجك المطر الآن؟ وهل أصبحت أنضج من أن ترقصي؟ أم أن سماءه أصفى من سمائي وقد أخبرك أنك نجمة لا يجب أن تنقصي؟ كبناء تبللت أنا فظهرت عيوب جسدي وأصبحت أهلوس. يا قلب، يا محركا صدئا، لا تسأل أنت خطأي أنا في لما تلم المهندس. حفلات الزفاف يفسدها المطر، وأنت لن تشعر بجنازتي إلا إن هو هطل. المشردون يفقدون الشعور بأجسادهم رعشة، ككل مشرد سأقف تحته حتى تقول أمي أدخله نعشة. سكير ألوح بسجارتي تحت المطر، كأنني أقود أوركسترا لعينة. أسمعك كلك لا داعي للصراخ، أخفضي ضجة غيابك فقد دعينا. دعينا ننفصم مرة فاثنتان فثالثة، يا لعبة الخفة تفاصيلك أشياء جميلة كنوبة قلبية هو أحاكها، لتصيب راقصة منتصف الليل في مسرحية بعنوان لوحة فنية عارية. وأين أنا؟ أنا في محاكمة. حتى السماء انفصمت، جزء تروقينه فتبا لجمالك وقت نسيانه قد حان، وجزء يشفق علي فتمطر فور خروج سكير من تلك الحانة. حتى السماء انفصمت، تذرف ثم تخجل ثم تذرف، فأين ذاك القمر يشاع أن في اختفائه يصبح شخصا من بين البشر؟ فليعلق رمانات خرافاتهم على كل جسور العالم، المطر سيفتك بها، ستصدقوني في ثواني، سيتلاشى ما استغرق عاما. ابكي يا سماء، رمادية أثوابك كلها وفي الأزرق كئيب تراني. سأبقى تحت المطر إلى أن تأتي، وأعلم أنك لن تأتي، إذا دعيني أنا والمطر ندندن التراني. ونلتقي إن التقت السماء مجددا، وإن التقى المطر مجددا. مطر، أمطرنا.